السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. النهاردة إن شاء الله هراجع درس الحملة الفرنسية على مصر. بس قبل ما نبدأ، أول حاجة الصلاة على النبي. ولو مش مشترك في القناة انزل اعمل اشتراك وضغط لايك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحملة الفرنسية على مصر. طبعا تعد الحملة الفرنسية على مصر والشام 1798 1801 بقيادة نابليون بونابرت جزءا من التنافس الاستعماري بين إنجلترا وفرنسا على المستعمرات. طب التنافس ده بدأ إمتى؟ وقد بدأ هذا التنافس في القرن ال17 الميلادي واستمر طوال القرن ال18 حتى أرسل قنصل الفرنسي في مصر تقارير تفيد بسوء الأوضاع السياسية والداخلية في مصر، ويحث فيها حكومة الثورة الفرنسية على إرسال حملة عسكرية لمصر. سؤال اختر. جاءت الحملة الفرنسية لمصر بقيادة يا ترى كليبر ولا نابليون ولا منه نابليون؟ سؤال. كانت الحملة الفرنسية جزءا من التنافس الاستعماري بين فرنسا وألمانيا ولا إنجلترا وفرنسا؟ إنجلترا وفرنسا. سؤال. بدأ التنافس الاستعماري بين إنجلترا وفرنسا في القرن الكام؟ في القرن ال17. يلا نشوف الحملة الفرنسية على مصر. بما تفسر مجيء الحملة الفرنسية إلى مصر. أسباب الحملة إيه؟ 1. تعويض فرنسا عن فقدان مستعمرتها في الهند. مش كان فيه تنافس بين فرنسا وبين إنجلترا إن فرنسا كانت محتلية الهند وإنجلترا محتلية الهند. جات إنجلترا طردت فرنسا من الهند، فهي جات عشان تعوض اللي فقدوا في الهند. تعويض فرنسا عن فقدان مستعمراتها. 2. قطع الطريق بين إنجلترا ومستعمرتها في الهند. رقم 3. إنشاء مستعمرة فرنسية في الشرق تكون قاعدتها في مصر. يلا نشوف الإعداد لحملة. أعد نابليون بونابرت جيشا سرا. بس في سؤال مهم جدا جدا. بما تفسر الصحاب ليه نابليون بونابرت جمع مجموعة من العلماء في مختلف العلوم والفنون. بما تفسر الصحاب نابليون بونابرت في حملته على مصر مجموعة من العلماء في مختلف العلوم والفنون. برافو عليك. لدراسة أحوال مصر من جميع النواحي وكيفية استغلال مواردها. أنا مش هاجي أحتل دولة كده وخلاص. لدراسة أحوال مصر من جميع النواحي وكيفية استغلال مواردها. جمع عمل بحثين، واحدة عربية وأخرى فرنسية لطبع المنشات للأهالي. خط سير الحملة. طبعا أبحرت الحملة من ميناء طولون سرا، وأصدر نابليون أوامره بأن تتجه الحملة نحو مصر. طبعا الحملة نزلت لإسكندرية، فواجه أهالي اسكندرية بزعامة حاكمها السيد محمد قريم قوات الحملة قبل وصول قوات المماليك من القاهرة، ولهذا اعتقلته القوات الفرنسية ثم أعدم رميا بالرصاص عام 1798. طبعا وصلت القوات الفرنسية زحفها في طريقها إلى القاهرة، فالتقت بقوات المماليك بالقرب من شبرخيت في البحيرة. سؤال صح أو خطأ. كان جنود الحملة هم عارفين بالحملة؟ كان جنود الحملة على علم بخط سيرها من لحظة خروجها من ميناء طولون؟ خطأ. سؤال تاني. أبحرت الحملة من ميناء مرسيليا؟ غلط، من ميناء طولون. استسلم أهل اسكندرية للحملة الفرنسية؟ غلط، ما استسلموش بزعامة السيد محمد قريم. حدثت المواجهة الأولى بين الحملة الفرنسية وقوات المماليك في مدينة الإسكندرية؟ غلط، ده في شبرخيت. حدث المواجهة الأولى بين الحملة الفرنسية وقوات المماليك في مدينة اسكندرية؟ غلط. يلا نشوف موقع شبرخيت. أول مواجهة بين قوات الحملة الفرنسية وقوات المماليك. طب نتائجها إيه طيب؟
هزيمة المماليك وفرارهم جنوبا للدفاع عن القاهرة وربطوا عند امبابة. إذن النتائج: موقعة شبرخيت، هزيمة المماليك وفرارهم جنوبا للدفاع عن القاهرة وربطوا عند امبابة. يلا نشوف موقعة امبابة. تاني المواجهات بين قوات الحملة الفرنسية وقوات المماليك. نتيجة: هزيمة المماليك وفر مراد بك إلى الصعيد وهرب إبراهيم بك ومعه العدوان العثماني إلى الشام. سؤال جميل، بما تفسر هزيمة المماليك أمام قوات الحملة الفرنسية في شبرختهم بقى؟ ليه؟ برافو عليك، بسبب اعتماد المماليك على الفروسية. هم بس بيعتمدوا على الفروسية، بينما كان الفرنسيون بيستخدمون المدافع والمعدات الحديثة. بسبب اعتماد المماليك على الفروسية بينما كان الفرنسيون يستخدمون المدافع والمعدات الحديثة. طب يلا نشوف دخول القاهرة. دخل نابليون بونابرت القاهرة بعد معركة إمبابة وأمن العلماء، يعني هو قال للعلماء: أنا ما تخافوش، مش هاخد منكم لا فلوس ولا هقتل حد منكم. وأمن العلماء والمشايخ في الجامع الأزهر على الأرواح والأموال. بس اللي كان خايف منه لقاه موجود. إيه اللي حصل؟ إنجلترا عرفت إن نابليون نزل مصر. موقعة أبيكير البحرية عام 1798. أطرافها الأسطول الإنجليزي بقيادة مين؟ نيلسون ضد الأسطول الفرنسي. هي مكانها فين؟ خليج أبيكير على البحر المتوسط بالإسكندرية. نتائجها: ما النتائج التي ترتبت على موقعة أبيكير البحرية؟ 1. تحطيم الأسطول الفرنسي وإغراقه في خليج أبيكير ومحاصرة الأسطول البريطاني شواطئ مصر. 2. قضى على آمال فرنسا على سواحل البحر المتوسط. رقم 3. حرمان حملة من امتداد فرنسا له. 4. شعر الجنوب الفرنسيون بأنهم حاصروهم، هم خلاص بالسلامة كده، هم محاصرون. شعر الجنود الفرنسيون بأنهم محاصرون داخل مصر وتوقفت حركة التجارة الخارجية بالنسبة لمصر. طب بما تفسر توقفت حركة التجارة الخارجية بالنسبة لمصر؟ الإجابة: بسبب محاصرة الأسطول البريطاني لشواطئ مصر الشمالية. يلا نشوف مقاومة الشعب المصري للاحتلال الفرنسي. مقاومة يعني هي رفض الشعوب للاحتلال ومظاهره ودفعه عن البلاد بمختلف الوسائل. يلا نشوف أبناء الصعيد. سؤال: بما تفسر أخفقت أو فشلت القوات الفرنسية في إخضاع أهالي الصعيد. ليه؟ لأنهم اتبعوا حرب المناوشات، كان بيضرب ويطلع يجري. لأنهم اتبعوا حرب المناوشات والمعارك المتفرقة والتي أنهكت قوة الفرنسيين ونظرا لطول الوادي، مما أدى ذلك إلى تعاظم الشعور الوطني ونمو الوعي القومي تجاه الاحتلال الفرنسي. يلا نشوف ثورة القاهرة الأولى عام 1798. أسباب ثورة القاهرة الأولى 4 حاجات: فرض، تفتيش، هدم. 1. فرض نابليون الضرائب الفادحة على الأهالي. 2. تفتيش البيوت بحثا عن الأموال. رقم 3. هدم أبواب الحارات والدروب لمطاردة عناصر المقاومة. 4. هدم كثير من المباني والآثار والمساجد بحجة تحسين القاهرة. إذن لو جه قالك بما تفسر قيام ثورة القاهرة الأولى هتقول: 1. فرض نابليون الضرائب الفادحة على الأهالي. 2. تفتيش البيوت بحث عن الأموال. رقم 3. هدم أبواب الحارات والدروب لمطاردة عناصر المقاومة. 4. هدم كثير من المباني والآثار والمساجد بحجة تحسين القاهرة. يلا نشوف أحداث الثورة. أصبح الأزهر الشريف مقر لقيادة الثورة واشتدت المقاومة وامتدت الثورة إلى الأقاليم المجاورة. 2. مقتل حاكم المدينة الفرنسي ديبويه، واستخدم قوات الاحتلال الفرنسية سياسة القمع والإرهاب لإخماد الثورة ودخلوا جامع الأزهر بخيولهم مما أثار الشعور الديني لدى المصريين. يلا نشوف نتائج الثورة. ما النتائج التي ترتبت على ثورة القاهرة؟ 1. أعدم الفرنسيون الكثير من الأهالي والثوار. فرضت الغرامات المالية على التجار والعلماء
شروع قوات الفرنسية في تحصين مدينة القاهرة. سؤال أكمل. كان نقط مقر قيادة الثورة كان الأزهر الشريف. ما رأيك في دخول العثمان بخلاهم من جامع الأزهر؟ طبعا أثار الشعور الديني لدى المصريين. يلا نشوف الحملة الفرنسية على الشام عام 1799. بما تفسر الحملة الفرنسية على الشام؟ ليه؟ الإجابة بسبب تحالف الدولة العثمانية مع إنجلترا وروسيا لإخراج الفرنسيين من مصر بالقوة العسكرية. في عدوا حملتين، واحدة بحرية في جزيرة رودز إلى مصر من الشمال، والتانية برية إلى مصر من الشرق عن طريق الشام. فقاد نابليون قوات إلى الشام ليقضي على الجيش العثماني هناك قبل أن يصل مصر. الأحداث: واحد، استولى نابليون في الطريق على العريش وغزة، وحاصر يافا حصارا شديدا. طبعا نابليون قال لأهل يافا متخافوش، أنا مش هقتلكم، وأمنهم على بعد وأمنهم، يعني هو خلاص أعطاهم الأمان. بعد استيلاء على يافا أعدم جميع أفراد حملته، أعدم 4000 واحد. يا ابن الكفرة، أعدم 4000 واحد رغم تأمينه على أرواحهم. يعني هو قال لهم أنا هاممكم على أرواحكم. مرتكبا جريمة بشعة عرف بمذبحة يافا البشرية. طب ما رأيك في مذبحة يافا البشرية؟ خيانة نابليون له، يعني رأيي إن هو خانهم، إن هو يعدم 4000 واحد، ده خيانة نابليون له، مرتكبة جريمة بشعة. طب يلا نشوف ما النتائج التي ترتبت على مذبحة يافا البشرية. طبعا أهل عكا مش هيستسلموا، كان لها الأثر الكبير في مقاومة وجنود أهل عكا عن مدينتهم بقيادة أحمد باشا الجزار وبمعاونة الأسطول البريطاني وإمداده للمدينة بالمال والذخائر. طب بما تفسر فشل الحملة الفرنسية على الشام؟ عشان حاجتين: واحد، استبسال جنود عكا في الدفاع عن مدينتهم بقيادة أحمد باشا الجزار. اتنين، مساعدة الأسطول البريطاني وإمداده لمدينة عكا بالمال والذخائر. نتائجها: ما النتائج التي ترتبت على فشل الحملة الفرنسية على الشام؟ طبعا فشل، خلاص هي فشل الحملة الفرنسية على الشام. اضطر نابليون إلى العودة إلى مصر. موقعة أبيكير البرية 1799. طبعا أطرافها القوات الفرنسية بقيادة نابليون والقوات العثمانية. الحملة البحرية القادمة من الشمال إلى رودز. أثناء عودة نابليون من الشمال إلى مصر، وصل الأسطول العثماني عند أبيكير، فتوجه نابليون بقوات إليهم واشتبكوا معا. نتيجة: انتصر قوات نابليون وهزيمة القوات العثمانية. رحيل نابليون بونابرت. سؤال بما تفسر رحيل نابليون إلى فرنسا وتركه للحملة الفرنسية؟ بسبب تحالف دول أوروبا ضد فرنسا، فقرر العودة سرا تاركا أمر الحملة لنابليون كليبر. أكمل. تولى قيادة نجد الحملة الفرنسية خلفا لنابليون كليبر. يا ترى هو كان كليبر من أنصار البقاء ولا الجلاء؟ كان كليبر من أنصار الجلاء عن مصر. أو بما تفسر اتجاه كليبر للتفاوض مع الدولة العثمانية فيما يسمى باتفاقية العريش. بسبب الأخطار التي تهدد الحملة من كل جانب، فالجيش في تنقص عددي بسبب المعارك والحروب الداخلية والخارجية، وإرسال الدولة العثمانية حملة أخرى إلى العريش ودمياط، وعودة المماليك للمقاومة، وتجددت ثورات المصريين في الشرقية وامتدت إلى وسط الدلتا وغربها. يلا نشوف اتفاقية العريش عام 1800. طب شروطها إيه؟ خروج الحملة الفرنسية بجنودها إلى فرنسا على نفقة الدولة العثمانية، مما دفع العثمانيين للتقدم للقارة. نتائجها: ما النتائج التي ترتبت على اتفاقية العريش؟ واحد، رفضت الحكومة البريطانية الاتفاق وطلبت استسلام الجيش الفرنسي كأسر حرب، فرفض كليبر، وهاجم كليبر القوات العثمانية وعدوها متقهقرة مرة أخرى إلى الشام. ثورة القارة الثانية عام 1800. أحداث الثورة: قام المصريون بثورة عارمة بزعامة السيد عمر مكرم نقيب الأشراف ضد قوات الاحتلال الفرنسي، واشتدت الثورة خاصة في حي بولاد. سؤال:
كان مركز ثورة القارة التانية حي بولاق. أكمل قامت ثورة القارة التانية بزعامة السيد عمر مكرم. ما نتائج ثورة القارة التانية؟ دمر الفرنسيون حي بولاق. اشتد كليبر في فرض المزيد من الغرامات ومصادرة الأموال. يلا نشوف مقتل كليبر وتولي منه حملة. قتل كليبر في يونيو على يد سليمان الحلبي أحد طلاب الأزهر الشريف، وتولى منه أمن الحرب. طبعا مينو كان عايز يقعد ويحولها إلى مستعمرة فرنسية كبرى، وعمل إصلاحات في الزراعة، الصناعة، التجارة، الصحة العامة. صح وغلط؟ كان مينو من أنصار بقاء الحملة في مصر. صح. اختلف سياسة مينو عن سياسة كليبر. صح. يلا نشوف في جلاء الحملة الفرنسية. جلاء هو رحيل قوات الاحتلال عن البلد المحتل. أرسلت إنجلترا الصناع حربيا إلى أبيكور عام 1801 لإخراج الفرنسيين من مصر، وانضم إليه الجيش العثماني، ولم تستطع القوات الفرنسية المقاومة، واستسلمت وغادرت الحملة الفرنسية عام 1801. نتائج الحملة الفرنسية. أي بالأدلة التاريخية لم تكن الحملة الفرنسية على مصر مجرد حملة عسكرية تقليدية. حيث اصطحب نابليون مع الحملة مجموعة كبيرة من العلماء في مختلف المجالات، ولهذا تركت الحملة آثار بعيدة المدى. أولا، نمو الروح القومية. ما العلاقة بين الحملة الفرنسية ونمو الروح القومية عند المصريين؟ أيقظت الحملة الفرنسية الروح القومية لدى المصريين، حيث تمسك المصريون بعد خروج الحملة الفرنسية بحقهم في الحرية واختيار حاكمهم. طب ثانيا، الأعمال التي قام بها علماء الحملة الفرنسية. النتائج العلمية، أو ما النتائج التي ترتبت على الحملة الفرنسية على مصر من الناحية العلمية؟ 1. دراسة شق قناة تربط بين البحرين الأحمر والمتوسط. 2. إنشاء المجمع العلمي المصري. طب رقم 3. تأليف كتاب وصف مصر. 4. اكتشاف حجر رشيد. من النتائج التي ترتبت على اكتشاف حجر رشيد: التعرف على التاريخ المصري القديم. ماذا يحدث إذا لم يكتشف الفرنسيين حجر رشيد؟ لم يتعرف على تاريخ المصري القديم. ثالثا، توجيه أنظار الدول الأوروبية لأهمية موقع مصر الجغرافي. وجهت الحملة أنظار الدول الأوروبية عامة وإنجلترا خاصة لأهمية موقع مصر الجغرافي والاستراتيجي. ما نتاج ذلك؟ حرص بريطانيا على السيطرة على مصر، وقد تحقق لها ذلك باحتلالها عام 1882. سؤال: تعتبر الحملة الفرنسية فتحت الاستعمار الأوروبي لمصر؟ هتقول: حيث وجهت الحملة أنظار الدول الأوروبية عامة وإنجلترا خاصة لأهمية موقع مصر الجغرافي والاستراتيجي. رابعا، نظم الحكم والإدارة. أنشأ نابليون بونابرت الديوان العام وديوان الأقاليم وديوان القاهرة. ليه؟ بهدف تدريب الأعيان والعلماء المصريين على نظام مجالس الشورى من حيث الاستشارة وتلقى الآراء فيما يعود على الأهالي بالنفع العام. دي 4. 5. الآثار الاقتصادية والاجتماعية. وضع بعض المشروعات للإصلاح في المجالات التي: الزراعة، الصناعة، التجارة، الصحة العامة. الزراعة: 1. تنويع المحاصيل الزراعية والاهتمام بمشاريع الري. 2. الصناعة: إنشاء مصانع للنسيج وبعض الصناعات الدقيقة والدباغة وحروف الطباعة. التجارة: فتح أسواق لمصر في بلاد البحر الأحمر والدارفور في السودان والحبشة وشمال أفريقيا. الصحة العامة: إنشاء المحاجر الصحية في القاهرة والعديد من المدن الأخرى. دي كانت مراجعة الحملة الفرنسية على مصر. اكتبوا في التعليقات عايزين درس ايه، وانا هراجع معاكم ان شاء الله، ويا رب تكونوا استفدتم، والسلام عليكم ورحمة الله.